بحبك. بحبك. بموت فيك. بعشقك. يا الله لو بتعرف قديش أنا مبسوطة يا أبو الخل. يا الله أنا قديش سعيد. مو معقول قديش أنت غيرت لي حياتي يا أبو الخل، لك دقيقة واحدة ما عم بحسن أقعد بلاك. ما بتعرفي يا سمية قديش تحولت حياتي من إنسان ضعيف لإنسان قوي. لهالدرجة بتحبني؟ حياتي حدا بيكون عنده وحدة مثل سمية وما بيحبها؟ بتعرف شو عم فكر حبيبي؟ بكرة بس لنتزوج بدي اجيب لك ولدين. لا شو ولدين؟ أنا آخذ قراري وخالص، أنا بدي 10 أولاد من حبيبتي سمية. إيه ليش لا حبيبي؟ طالما بتحب الأولاد تكرم عينك بجيب لك 20 ولد كمان. أنا بحبهم لأنه منك أنتي. أنا متوترة. ومن شو متوترة يا عمري؟ عم فكر يعني بيني وبين حالي، معقولة بكرة أنت بس نتزوج بعد فترة تلاقي وحدة أحلى مني وتحبها وتتزوجها علي وتجيب لي إياها ضرة على البيت؟ معقول؟ مجنونة أنتي؟ ليكي ما عاد بدي أسمع منك لهي الكلمة، أوعك ها. يا الله يا أبو الخل، ماني مصدقة إمتى أنا وياك نصير تحت سقف واحد. لك ثانية واحدة ما عم بقدر أقعد بلاك، ثانية واحدة. الله كريم حبيبتي، والله ثانية واحدة ما عم بقدر أقعد بلاكي، ثانية واحدة. بس لساتني خايفة حبيبي. فهميني شو اللي مخوفك؟ خايفة بكرة بس لتجيب أهلك وتجي تطلبني منهم يقوموا يرفضوك. إذا هيك لا تخافي، بطلت إجي وبلها القصة كلياتها من أساسها وبالناقص. إيه بحفظ، إن شاء الله عمرك ما تجي، روح انقلع يا واطي، اتهو عليك. ايه انقلعي انتي قطع عمرك، تضربي انتي وأهلك.